يا صباح الفل عليكم. كلنا عارفين قصة جحا وابنه والحمار. الشاهد إن جحا كان ماشي في السوق هو وابنه والحمار، وكان ابنه راكب على الحمار. فالناس بقى شايف الابن العاق سايب أبوه يمشي على الأرض وهو راكب على الحمار، يعني مش ممكن. جه تاني يوم ركب الراجل على الحمار وساب ابنه ماشي على الأرض. الناس تسكت لأ، شايف الأب الجاحد القاسي سايب ابنه الصغير ماشي على الأرض وراكبه على الحمار. جه تالت يوم شال الحمار على كتفه ومشى بيه. الناس تسكت لأ طبعا، شايف الراجل المجنون شايل الحمار على كتفه بدل ما حد فيهم يركبه. الخلاصة إن أنت مش لازم تبرر أي حاجة لأي حد. أنت لو سلمت نفسك للناس مش هتغلب، مش هتخلص عذرا. فبالتالي ده بيشتتك، كونك طول الوقت مضطر تدافع، مضطر تبرر، مضطر توضح انت عملت كده كده ليه او عملت كده ليه. مش هتخلص، لانك عمرك ما هترضي كل الناس. يكفي انك ترضي ضميرك، وقبل ما ترضي ضميرك ترضي ربنا، بس كده. لكن فكرة انك ترضي الناس دي غاية لا تدرك. فبالتالي امشي في طريقك، انت مش محتاج تبرر حاجة لحد، مش محتاج اصلا توضح افعالك دي لحد. انت بتعمل اللي انت مقتنع بيه، عملت اللي انت مقتنع بيه خلاص، ما يفرقش معاك كلام الناس في حاجة. ده اسقطه على الواقع بقى في الناس بتوع السوشيال ميديا والناس المشاهير بتوع السوشيال ميديا. اخبارهم بتبقى متداولة على طول. مش معنى ان هو خبر متداول وان هو شخصية عامة ان ده يديك الحق انك تخوض في عرضه او تخوض في خبر موجود عنه. طالما انت ما عندكش الصورة كاملة فما تاخدش في عرضه. انت ممكن تكون مكانه على فكرة، ممكن تقع في نفس المأزق ده او في نفس الموقف ده. حد مشهور مثلا تم اتهامه بمخدرات ولا حشيش ولا ايا كانت التهمة اللي تم اتهامه بيها. انت لسه ما تعرفش هل هو فعلا عمل الحاجة دي ولا ما عملهاش. ففي كونك تخوض في عرض وتلت وتاجن انت ممكن تبقى في نفس الموقف ده. حد من المشاهير عمل حادثة على طريق او ايا كان، ده فيه وعليه ومش عارف ايه وقتل الراجل وعبره انت ممكن انت تحصل لك حادثه عادي على فكره. انت وانت سايق عادي ممكن تخبط حد، مش وارد يحصل لك الكلام ده. هل ساعتها هتستحمل كميه النقد اللاذع اللي هتتوجه لك زي ما انت بتعمل كده وتطلق لسانك في الناس لمجرد ان هم مشهورين او معروفين؟ فيعني راجع نفسك، راجع نفسك. مش معنى ان الشخص ده مشهور او معروف او الخبر ده بقى على السوشيال ميديا ان خلاص ده بقى ليك الحق انك تخوض فيه زي ما انت عاوز. لا، حاسب نفسك وخد بالك عشان الكلام ده هيبقى في ميزان سيئاتك يوم القيامة. صباح الفل، اشوفكم على خير.